الموقف اللي ضحكني في البحر، واحد العجوزة مسكينه عمرها بالك ما راحت للبحر، كي جات في الرمل قالوا لها الحاجة ولا تروحي تعومي شوية، قالت لهم لا لا انا عن بالي حمام هذا. ومن بعد واحد وليدها ولا ما نعرف معاها قال لها هذا البحر ولا جبتي المايو تروحي تعومي. قالت له انا jamais في حياتي عمت دوك نروح نعوم. من بعد داها هكذاك الناس يضحكوا وكذا منا، راحت باش تعوم بدات تعيط، قالت لهم مالح بزاف الحمام هذا.